بانكي الرامس أدوي هدون راجبستي بانكي الرامس حمله هدون الترت عمل خنيتي وجاري بكانجهم بينو جنة وسو افتفنو بانكي الرامس لفتة مكانو قوت بانكي رامس بانكي رامس بانكي رامس بانكي رامس علت والتورد في دا كم فيلا تمنيه هندرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قبل دعوة خينيا من مسلمة بكجرتنيت خبها خسنسا خلالا خديو عندو خيسانو بغا ويا خناجيني بغا بين أمة الإسلام أنو قدي إن شاء الله روانيني نام سافرفني إن شاء الله أدوغ ماتشيساد أدوغ ماتشيسان كون لما بانكي رامس لما بانكي رامس بانكي نخنوتي خيسة جرو بانكي رامس بانكي نخيسة جرتو تنوتيسي خيسة جريتو بانكي تينيا بانكي أمة مسلمة بانكي أمة خينياتي غرو اتفايدة مغيسة تهدو نتيفدو بدي بيجر خنا رتي دامسك أمنو إن شاء الله بانكي رامستون دوغا دبچوداف نومي لا خنا لفدي مجچوني دندام أمة مسلمة أمة أفان كنا دبتو خلفدي مجچوني دنداماچو بانكي بي يتنا غيسا بانكي رامس بانكي تينيا دامسنو تيكام نمالي غيان سغنتا أفير راس نقم أفير راقو فامي دامساس نقم نيچو شيكن كيني هدو أفير نجرن دامسا شيكن كيني يسن أفير أبريل غيا دي دمي توربا كلا كوسا فرنجت لكوسا بياتي بتوتيس خود سجل هجرتي أمو دي دمي سجل استديوم إمام أحمد حرارة تكنو رانفني دامسا شيكن كيني دام بتنسن أكا غرا أفير راس أني تأوانو إن شاء الله غيان سن أكا استديوم سوسو وانجو دامسان دبرس أفير رانغو دايچو اتيانسو رانغرو بانكي رامستون هدو تلفاني بانكي رامس أدوي هدون راجبستي بانكي رامس حمله هدون الترت عمل خنيتي وجاري بكانجهم بينو جنة وسو افتفنو نمني لنا وسو كز جينو تفتو وقادو بچوداف بانكي رامس لفتة مكانو قوتي بانكي رامس بيتنتيس مكا قوتي حواس مسلمات مكا قوتي نموت إما خنا هرمات هندا والرباط جلكبه هندا تو مكانو قوتي خناف بانكين تون نوف أك الموت أبان الموت عليه قدسة سيتو إسأجس المو يود على تف أكمل تك جسا قدتو حالا غاري تك قدتو المو فايدة قبضو أكتاتو هوا بان بانكي رامس أمتا خينيا إجسان اللالمو قبديو أنجون قبايتو بانكي رامس اتلفاني على منات بانيتي اتلفاني ربين كينيا بكانوغي الربانكي رامس جنة وان نتجل كمني غافة بوكي سي بافني بانكي تنيا جنة دمي بكميك قبني والسنو الدوغا مچونو دغيام نموني هنك امان تنا بانكي رامسيتي هنرماتينيس الرا افيران تنيا غدوم بكتاكا ول دفو قفامتي بانكي رامس دمي سنيت ياتوتي اكمي سينستادني بانكي تنا ولي اوتوم نيچو وانتا كا ايغا وانتا بانكي اسبودا ك امرين بانكي جبدو اسبودا جارموسي isi takkitti ammaan tana rabbiin warka naqetana arramaaliif sagantaan arraan tana sagantaa baankii raambisii baankuma raambisa soyinaa jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya ka muslima ka dhiiraa ka dubartii warreen baankii raambis dheeyxanii buukan baafatinillee buuka akka baafatan. Dhugaa dubbachuudhaaf baankiin tun baankii osoo silaa manatti hin galle baadiyyaa magaalaa keessa deemnee hojjechuu qabnu baankiin tun jechuudha. Baankii maqaan uggooti. Baankii muslimaati. Baankii teenyaa خناف حواسني خينيا أفرّا تنرتيس هرماتشو قف وصونتاني أفرّا تندور اللي مي بانكي تنتي فوله خينيا شادي بسنونجا بانكي تنيو برد أبني والله فول دورا أكمل خنا صونتاني أما أنتنا هجي اسم بنامتين جمّني فول دورا دينك ديني اللي يطلع عني جمّني إن شاء الله خناف بانكي تنا أبو مال إنسي أنا جنّي أرّا أركنّي فيدمني يطلع عني هابانكي تنا قد فنّو إيجان خناجي أكملتها خيات والله بانكي تنا لبوت يرّا وانين دنده قبنيان وصونتاني بك بانكي دولار رابر بدتي باديات هاتو بادية مقالات هاتو مقالات ديني بانكي تنا قدس وداف قبين كي
gaadhaa jechuudha. Hawaasni Islaamaa hawaasni biyya tana keessa Itoophiyaa tana keessa jiru hundumaan baanaa jechuudha. Isteediyooma immoo itti gaggeeffamu deemtutti naannoonni kun akka maqaan keenya nuun xiqqaanne ni jirra akka jennu diina hedduu qabnaa akka ichi dura mataa wal gadi hin qabneen isiniin jaa haasawlaniin dheeradhee galatooma. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.